الله يخليك القصبة. واخا لالا. اسمح لي يا مول طاكسي. نعم لالا. البارح ملي ركبت معاك نسيت البزطام ديالي عندك في الطاكسي فيه 20,000 ريال و la carte ديالي. نعم لالا، ركبتي معايا في التاكسي ونسيتي فيه بزطامك؟ ومالي بغيت نكذب عليك؟ ما خليت فين قلبت عليك، في ال poste البوليس وفي ستاسيونات. ايوا بالحق رزقك الحلال ما بغى ربي يضيعني فيه. ايوا هاني لقيتك. ياك ما تشابه ليك. اسكت انت، اسكت انت، ما تهضرش. اش بتشابه ليا اسيدي؟ انا هاد الراجل راه كنعرفو واخا يكون في وسط مليون شيفور. ياك كتعرفيني واخا نكون في وسط مليون شيفور؟ ايه. ايوا لالا راه انا ما ركبتك ما هزيتك معايا ما شتك ما شت بزطام. ياه. إيه. ما ركبتينيش؟ لا. ايوا عرفتي هاد الهضرة حتى لعند البوليس وقولها، وقول لهم باللي حتى numéro ديال طاكسي ماشي هو. كاين الحل. ما تعرفتيش دير، ما تهضرش الله يخليك يسكت. قلتي عرفتي النمرة ديال التاكسي؟ معلوم عرفتها. وشحال هاد النمرة؟ 252. وعرفتي بيت ديري؟ هاي تنزلي وشوفي هاد النمرة اللي في التاكسي واش هي هذيك، عاد ديك الساعة نمشيو عند البوليس. هاي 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 على نزلي. واش عرفتي مع من انت؟ نزل باش تكسيري وتزيد وتخليني ياك؟ لا لا ننزل كاع انا الاول ماشي مشكل باش تيقني. ولا دخلت عليك بالله واش هادي 252؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي يا سيدي لا ما غير سامحني، راك غير تغلطتني مع طاكسي اخو. فين غادية فين؟ شوفوا شي تاكسي اخر الله يجازيك بخير، لا تطلعي ثاني وتقول لك راه مشات لك شي شرتله ولا شي طاجين ولا شي موزيت ولا بارك عليها لا تقدم الربح. اسمحي لي، اسمحي لي الله يجازيك بخير. سدي عليك الباب. فين بالسلامة؟ ليه؟ كيفاش فين كيفاش ليه؟ وعزيد زيد زيد، حنا نقول لك وقف. ايوا حنا بدينا فيه. واش كاين تركب في التاكسي وتيقول لي ليه ولا في ذاك القنت؟ وين المشكلة هادي؟ عرفتي حبيبه ديالي انا الوليد ديالي اليوم عرفتي شنو تشهى؟ الدري؟ على منين جبت هاد الدري؟ ياك شهرين هادي باش تزوجتو. ايا انت سوقك. ها مادام عندي كتوحم. كتوحم؟ وعلاش كتوحم؟ علاش كتوحمي؟ عرفتي داك واحد الحيوان عنده رجلين وفيه القشرة، عرفتيه؟ الفكران؟ لا كياكلو كي التمساح. لا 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 مش ادخل سوق راسك اسيدي. كياكلو البابوش، البابوش. الغلانه. اييه. البربوش. زينة هادي والله الا زينة، ولكن بيني وبين كاع ما القديمة التحميه البربوش ديك الساعة التحميه على شي حاجة سهلة. انا كنعقل على امي الله يرحمها مسكينه اللي كانت كتحم على التراب. عرفتي شحال ديال التراب كانت ولا لا؟ عرفتي واحد الحيط كتاكل فيه كتاكل فيه حتى خرجت عند الجيران. وتخرج عند الجيران ولقاتهم تاكلوا البربوش. يا اختي يا اختي حتى علاقة. زيد زيد اخويا دينا ناكلوا البابوش، ادخل سوق راسك اسكت. ياه. ايه انا ماما كانت كتوحم على الصندره ديال بابا. يا بركة بركة حبيبه ما تنحطي معلم. خصنا نشوفوا كيفاش نقلبوا على هذا البابوش هذا. والبربوش فين بينا نلقاو؟ راه الحوانت كلهم سادين درنا حتى عينا. واش دابا نولدوا ليها ولا اش بغيت ندير؟ اجي شوف شنو نديروا، يلا نمشيو نلقطوه من لو كايمدن. واش انت حمق ولا خصك شي vice؟ نمشي نبدا ندورو حنا فوق كايمدن نبدا نلقطوا لك البربوش. ايا راه الا ما كلاتش المراة الببوشه الدري غتنكس ليه والدري غتنوض له ببوشه هنا. راه انا اللي غادي نتنكس ماشي انت. وزعما هاد البربوش الا شرباتو هاد وكلتو هاد مرتك زعما غادي يخرج لنا الدري pilote كيسوق ال train. اجي قال لك ولدي ما باقيش باقي البابوش. بقات باغا الببوش. لا سلامت. بغات داك اللي فيه الشوك. زيكس. اوي بغات بسطيله بالقنفود. ها؟ ايه. نوض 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 نوض. ها هو جابو. يا هذا هو القنفود. انا اكبر قنفود في العالم. شتي مولاه، مول هاد الفيرما بحرها وبحرها ما باعوا ليا بالطليب وبالرغيف، وراه حسب ليا 6000 ريال. ياك؟ ايه. راه الغنمي كيدير 1400 الكيلو. اشنو زعما ردوا ليه؟ راه درت معاه بيع ومقال. لا لا، شوف صافي، خليه خليه. حبيبه ديالي، هاك اكبر قنفود في افريقيا. وري ليا وري ليا واجي ليا. عرفتي شنو غادي نديرو ليه؟ شحال غزيو ولا نربيو حبيبه ديالي واخا؟ ها؟ ربيو.